عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بصراحة متحمس، تريت وقت طويل عشان نوصل الحلقة هذه. وأنا أيضا. أنت الحين شو تبي؟ أنا كنت متحمس للحلقة لأني كنت بتكلم عن اللعبة، أنا متحمس أتكلم عنها. لست المتحمس الوحيد يا هذا، أنا أيضا أحب هذه اللعبة التي ستتحدث عنها. أنت أصلا ما حد طلبك بهالحلقة، دش بأي حلقة ثانية إلا حلقة اليوم. عندي لك خبر سيء، لست حرا باتخاذ القرار هنا. على أي حال إذا كنت مصرا فسوف ألقنك درسا قاسيا قبل أن تقوم بتقديم الحلقة بمفردك. هدي خلاص، تدي شو الشور؟ أنا وأنت بنقدم هالحلقة ويا بعض، شو الشور؟ نعم، هذه فكرة رائعة. شو الورطة؟ نعم. إنها ورطة تستحق أن تقع بها. قبل أن نتحدث عن الألعاب، سنتحدث أولاً عن الشخصية الرئيسية والتي ظهرت في سنة 1986. معروف أن هذه الشخصية بالوطن العربي اسمها هو عمر أو كابتن عمر. هناك مسميات أخرى مختلفة، لكن الاسم الشائع هو كابتن عمر. سبب تسمية الشخصية بهذا المسمى غير معروف لحد الآن. هل لأنه يشبه شخصية عمر من مسلسل كابتن ماجد؟ من يدري؟ اسم هذه الشخصية في الغرب هو أليكس. على أي حال، اسم هذه الشخصية الحقيقي هو كونيو أو كونيو كون. كون هي كلمة يابانية وتعني سيد أو أستاذ، بمعنى أصح اسم من أسماء النداء. عموما سوف نكتفي بمناداته باسم كونيو. كونيو طالب في مدرسة نيكوتسو العليا، وهو طالب في السنة الثالثة، وهو شخص لا يرضى بالسوء على مدرسته، وهو بمثابة وصي أو حارس لها، ويدافع عنها باستمرار ضد المدارس الأخرى. بالرغم أنه ليس متفوقا في دراسته بشكل دائم ودائما ما يثير الشغب، لكنه لا يرضى بالإساءة على زملائه والمعلمين كذلك، ولهذا السبب هم دائما ما يكونون متسامحين معه ويكنون له التقدير والاحترام. يتميز كونيو بالصرامة والعناد والشجاعة الكبيرة، بالإضافة أنه شخصية قيادية محترفة. وليس ذلك فقط، لديه خبرة واسعة في الفنون القتالية والرياضية بشكل أكبر من زملائه. لاحظوا أن لدى الشخصية ألعابا رياضية كثيرة. الغريب بالموضوع أن اسم الكامل للشخصية غير معروف، ودائما ما نسمع الاسم الأول منه. هذا الأمر ليس مهما بأي حال. المثير للاهتمام أيضا أن كونيو لديه قصص مصورة يابانية أو كما تسمى بالمانجا، ويراودنا الفضول في قراءتها لأننا نحب هذه الشخصية بشكل كبير. على كل حال، بعيدا عن ذلك، كان كينيو شخصية أيقونية لدى شركة تكنو جابان، وحصل على مجموعة كبيرة جدا من الألعاب، وهذه الشخصية حصلت على شهرة كبيرة في اليابان بذلك الوقت، إلى أن أغلقت شركة تكنو جابان أبوابها في سنة 1996. وآخر لعبة لشخصية كونيو هي سوبر دوج بول على النيو جيو، والتي تعتبر من أقوى ألعاب الجهاز وأكثرها احترافية. هذه اللعبة تعتبر أقوى لعبة من رياضة دوج بول. نامت الشخصية في سبات عميق بعد ذلك، إلى أن تمت إعادة إحيائها في سنة 2004 بعد أن حصلت أطلس على ترخيص الشخصية واحتكارها، وأصدرت حزمة لألعابه القديمة على جهاز الجيم بوي أدفانس. استلمت شركة آرك سيستم وورك الراية من بعد أطلس، ومعروفة هذه الشركة بألعاب القتال الشهيرة مثل جيلتي جير وبليز بلو ودراغون بول فايترز، وهي الآن تقوم بإعادة أصدار ألعابه القديمة بنسخ محسنة، وكما توجد ألعاب جديدة كليا لهذه الشخصية.
شخصيا لا توجد لدينا مشكلة مع النسخ المحسنة أو الحديثة لهذه الألعاب، وهي مرحب بها في كل الأحوال نظرا أنها كانت جزءا من طفولتنا. أول ظهور لشخصية كونيو هو على جهاز الأركيد، وكانت لعبته الأولى بأسلوب قتال أرصفة. هو بعد ذلك انتقل للدوجبول، وحصل بعد ذلك على ألعاب رياضية متنوعة. المفاجئ بالأمر أن أغلب الألعاب ممتازة وممتعة، لأن بالعادة دائما ما تكون الألعاب الفرعية للشخصيات بمستوى متواضع أو سيء. عموما المسألة هي مسألة آراء. بعيدا عن ذلك، الألعاب الأكثر شعبية لدينا في الوطن العربي هي ألعاب كرة القدم، وسوف نركز عليها بشكل رئيسي في حلقتنا. أول جزء لسلسلة كرة القدم على جهاز الفاميكوم في سنة 1990، واسم اللعبة دوجو روبو ساكا نيكيتسو هين. الاسم صعب تنطقه. المهم الترجمة الصحيحة هي نيكيتسو هاي سكول دوج بول كلاب سكر. اللعبة نزلت بعد على عدة أجهزة، بس بنتكلم عن نسخة الفاميكوم. قصة اللعبة أن عمر وزملائه بالمدرسة ينافسون المدارس المنافسة الأخرى في كرة القدم، وهدف الفوز بالبطولة. أنا من يوم رايح بمشي على اسم عمر، لأن هذا اللي متعودين عليه. قبل ما تدخل المباراة تقدر تحط توزيع حق اللاعبين، وعادي أي لاعب الموجودين يكون حارس المرمى، مو بشرط إنه لازم يكون في حارس مختص، لأن هاللعبة أساساً خارجة عن القوانين وبعيدة عن الواقع. بعد ما تعين اللاعبين تقدر تحط خيارات اللاعب الكمبيوتر، وبعدين بتبدأ المباراة. أول شيء بتلاحظون من الجرافيكس إن مجسمات الشخصيات شبيهة لحد كبير لمجسمات دبل دراجون، على الأقل في طريقة الوقفة، لأن هذا ستايل تكنو جابان أصلاً. بالنسبة للجيم بلاي، هاللعبة مختلفة عن ألعاب كرة القدم الأخرى، وبالأخص الواقعية. أنت تتحكم بلاعب واحد فقط طول الشوط، وما تقدر تبدل اللاعب الثاني. تبون الصراحة، هالشيء أسهل للاعب عشان ما يتلخبط يوم يبدل اللاعب الثاني، ومرات ما تعرف إذا أنت بدلت اللاعب مطلوب ولا لا. الكاميرا دائما ما تتبع الكرة، وإذا أنت ضيعت لاعبك في خريطة حق الملعب تحت وتحدد وين موقعك، فأمورك طيبة هني. صح انك ما تتحكم باللاعبين الثانيين، بس ككون كابتن الفريق تقدر تعطيهم اوامر انهم يسددون الكرة او يمرونها لك. ايه عشان تعطيهم الامر بالتمرير، وبيه عشان تعطيهم الامر بالتسديد. يوم تكون الكرة عندك، ايه عشان تمرر اللاعب الثاني، وبيه حق التسديد. يوم الكرة تكون عند خصمك، ايه عشان تصدمه بخشونة، وبيه عشان تتزحلق صوبه. وتقدر تعطي نفس الامر حق اللاعبين الثانيين يوم الكرة تكون عند الخصم. الجيم بلاي لحد الان بسيط، صح؟ للحين ما خلصنا. من الأشياء اللي تقدر تسويها هي تسديدة الخارقة، وفي طريقتين عشان تسويها. يوم توصل الكرة عندك، كل لاعب عنده عدد خطوات معينة لازم يمشيها وبعدين يسدد، وبتصير تسديدة الخارقة. بس بصراحة هالطريقة أشوفها صعبة بالنسبة لي على الأقل. في طريقة أسهل، إنك تمرر الكرة للاعب الثاني، وبعدين عطى أمر إنه يرد يمررها لك، بس بالشرط إنه يرفعها. يوم توصل عندك اضغط A زائد B في نفس الوقت، وبتسويها بشكل أسهل. حط في بالك ان كل لاعب عنده ستامينا خاص فيه عشان يقدر يسوي تسديدة الخارقة، وكل لاعب في فريق النيكيتسو عنده تسديدة خاصة فيه مع عدد الخصوم اللي يتشاركون بنفس التسديدات بين اللاعبين. خل اضيف بعد ان في نوع من الارضيات الملاعب اللي بتلعب فيها، في الارضية العشبية، وفي الارضية الصلبة، والارضية الرملية وغيرهم. بس اكثر ارضيات مزعجة باللعبة هي الارضية الثلجية، لانك تتزحلق فيها وايد، وخصوصا يوم تسوي انزلاق على الخصوم. والأرضية الثانية المزعجة هي الأرضية الرملية اللي يكون فيها صخور صغيرة، وهالصخور تعور اللاعبين لسبب ما، ولازم تكون منتبه يوم تمشي بالملعب. للعلم الحلو في اللعبة انها تدعم اللعب التعاوني في طور البطولة، واللاعب الثاني يكون وياك في نفس فريقك، وفي طبعا طور المباراة الودية او الفيرسس ضد اللاعب الثاني. ومهم نرجع لطور البطولة. الخصوم او المدارس اللي بتواجههم بتلاحظ ان كل فريق فيهم عنده تخصص او مجال معين. على سبيل المثال، في فريق النيردز أو المثقفين، وفي فريق عصابات الشوارع، وفي فريق طاردي الأسحار، وفي فريق صيادين السمك، وفي فريق النينجا، وفريق عمال بناء، والآخرة. الفريق الأخير هم أصعب فريق، واللي يختصوا بالمهارات القتالية، وتسديدتهم عبارة عن موزة وما أدري ليش. المهم اللعبة رغم بساطتها هي ممتعة، وبكل صراحة مميزة عن أغلب ألعاب الكرة.
خلينا نتكلم عن سلبياتها. إذا أنت عدت مع الخصم راح تعتبر أنك خسران بشكل نهائي بالمباراة، وما في ركلات الترجيح، وبالتالي احرص دائما أنك تفوز. وثاني شيء، يوم تلعب في طور المباراة الودية أنت ما تقدر تلعب بكل الأفرقة اللي تواجهها بطور البطولة. ثالثا، أنت الوحيد في فريقك اللي تقدر تسوي التسديدة الخارقة، وحتى لاعب ثاني إذا كان وياك. الكمبيوتر اللي في نفس فريقك ما يسويها، بينما الخصم يقدر يسويها، وحتى أي لاعب من فريق الخصم يقدر يسوي التسديدة الخارقة. هالشيء تحسه غير عادل، بس لو تفكر فيها هم يبون يعطون تحدي لك. عموما اللعبة ككل ممتازة. الحين خلينا نتكلم عن النسخة الأمريكية منها. البعض يمكن ما يعرف هالشيء، بس هاللعبة نزلت في أمريكا باسم نينتندو وورد كاب، وهالنسخة من نشر نينتندو هالمرة. الاختلاف بينها وبين النسخة اليابانية انك يوم تلعب طور البطولة انت تقدر تختار الفرق اللي تبيه، لكنهم خلوهم هني على شكل منتخبات، وانت تقدر تختار الفريق الرئيسي او اي فريق ثاني. الفريق الرئيسي للعلم هو امريكا. كابتن عمر او كونيو صاروا خصوم هني، لكنهم طبعا في المنتخب الياباني وبتواجههم عاجلا ام اجلا. الغريب في هالنسخة انك يوم تختار منتخب معين تكون اشكالهم ثابتة بس يختلفون في الحركات. عموما هالنسخة تتفوق على النسخة اليابانية في عنصرين. العنصر الأول نفس ما ذكرنا، إمكانية اللعب بجميع المنتخبات الفرق في طور اللعب الفردي، والعنصر الثاني هو دعمها ل4 لاعبين في طور المباراة الودية، وهذه إضافة حلوة ومش موجودة بنسخة الفاميكوم. نقدر نقول النسخة الأمريكية أفضل بشوي، وهي نزلت بس على جهاز النيس والجيم بوي. الحين خلينا نتكلم عن النسخة اليابانية لجهاز التيربو جرافيكس 16 أو البي سي انجن في اليابان، واللي نزلت بعد نسخة الفاميكوم بسنة. الجرافيكس في النسخة طالع بشكل جميل وأكثر حدة، وحتى فيه تفاصيل أكبر بالحركة، لكنها ما تختلف عن نسخة الفاميكوم من ناحية المحتوى، وهي نفس اللعبة. ميزتها إن فيها مقاطع سينمائية مع تمثيل صوتي، بس في كل الأحوال ما بتفهم شيء من اللي قال. لكن النسخة بشكل عام أفضل من نسخة الفاميكوم، واللي عنده الجهاز شو يمنع أنه ياخذها؟ خلصنا من الحلقة توقف أيها المخادع، هناك نسخة لم تتحدث عنها. حرام صدني، كنت بتكلم عنها في حلقة مستقلة بروحي واخذ راحتي فيها. في حلقة مستقلة؟ اجعلها في حلقة واحدة من أجل التسهيل على الآخرين أيها المراجع الأناني. على أي حال لنبدأ. نسخة الميجا درايف. سوف نتحدث عن أفضل نسخة بدون منازع، هي نسخة السيجا جينيسيس، أو بمعنى أصح الميجا درايف باليابان. صدرت هذه النسخة في سنة 1992، واسم نسخة الميجا درايف هو نيكيتسو هاي سكول سوكر. الاسم حتى أقصر وأسهل من نسخة الفاميكوم. عموما نسخة الميجا درايف تحتوي على اختلافات من ناحية طريقة اللعب. قبل أن ننتقل لذلك، ميزة هذه النسخة في التقديم والعرض الذي يختلف عن نسخة الفاميكوم. انظروا على سبيل المثال إلى شاشة الإعدادات قبل المباراة وحتى شاشة توزيع اللاعبين. تستطيع رؤية صورة اللاعب مما يسهل عليك التمييز ووضع التشكيلة المناسبة لفريقك، على خلاف نسخة الفاميكوم التي تضع الأسماء النصية بدون صور مما يصعب عليك تمييز اللاعبين بسبب الأحرف اليابانية، إلا إذا كنت بارعا في حفظ أشكال الكلمات، وهي مسألة وقت حتى تعتاد على الأسماء. سنتحدث الآن عن نظام اللعب. الرسوم بدون أدنى شك أفضل من رسوم نسخة الفاميكوم، لكنها ليست أفضل من رسوم نسخة البي سي انجن والتي تتميز بالحدة والتفاصيل. رغم ذلك الرسوم ليست العنصر الأهم في عالم الألعاب، وخاصة عندما نتحدث عن أجهزة 16 بت. بغض النظر عن الرسوم، الحركة وسرعة الإطارات بهذه النسخة أكثر دقة من النسخ الأخرى، وهي تعمل على 60 إطارا، مما يجعلها قابلة للعب بشكل أكبر. والآن لننتقل إلى آلية نظام اللعب الفريد. ستلاحظون تواجد العداد في المربع الخاص بالفريق الذي تتحكم به، وهو عداد خاص بالشحن. نظام التسديدات الخارقة هنا ليس بنفس نظام نسخة الفاميكوم والبي سي انجن، إنما هو يستخدم نظام الشحن،
حتى تقوم بالشحن عليك أن تضغط على زر B بشكل مستمر، وسيزداد عداد القوة، وعندما يكتمل اضغط زر A وسينفذ لاعبك التسديدة الخارقة. ستلاحظ أن لهبا يخرج خلف ظهر اللاعب إذا كنت لا تريد أن تركز ناظريك على عداد القوة. يمكنك أيضا استخدام عداد القوة الجميل في عرقلة اللاعبين المنافسين ومحاولة اختطاف الكرة منهم. وهناك حركات عديدة في التسديد والعرقلة، وهذا يعتمد على ضغطك على جهة معينة في أسهم التحكم، وهي إضافة مميزة. بصراحة هذا المحرك أفضل بكثير من محركي نسخ الفاميكوم والبي سي انجن، وهو النظام الأكثر عملية، لأن احتساب عدد الخطوات من أجل تنفيذ التسديدة الخارقة غير عملي، وقد تخطئ بالعد في معظم الأحيان. لكن عليك الانتباه لنقطة: عندما تقوم بالشحن دون ترك الزر الخاص بالشحن سيحترق لاعبك وسيسقط على الأرض، فعليك أن تكون منتبها عندما تقوم بالشحن. هذا كل شيء بالنسبة لنظام اللعب. الجدير بالذكر أن نسخة الميجا درايف تحتوي على ميزة قوية في طور المباريات الودية، أو بمعنى أصح طور اللعب ضد اللاعب الثاني. يمكنكم اختيار جميع الفرق ويمكنكم اللعب بجميعهم، على خلاف نسخة الفاميكوم التي تعطيك عددا محدودا من الفرق. مالكو نسخة الفاميكوم مساكين بالفعل، لأن نسخة الميجا درايف توفر للاعب كل شيء. صحيح أنك لن تعرف الفريق المطلوب بسبب اللغة، لكن هذا لن يغير حقيقة أن هذه النسخة تحتوي على محتوى أكبر، وهي مسألة وقت حتى تعتاد على الأسماء. ما يعيب هذه النسخة هو عدم احتوائها على اللعب الجماعي ب4 لاعبين، وهي تكتفي بلاعبين كعدد أقصى. لكن فلنكن واقعيين، هذا لا يعتبر عيبا قاتلا. من يريد أفضل نسخة من الجزء الأول فعليه بنسخة الميجا درايف بدون أي تردد، وأغلب اللاعبين بالأصل لعبوا نسخة الميجا درايف نظرا لشعبية الجهاز بذلك الوقت. النسخ الأخرى لم تكن معروفة عندنا، لكن لا يمنع من أن تقوموا بشرائهم من أجل فقط إضافتهم للمجموعة لا أكثر. هذا بالنسبة للجزء الأول. انتظرونا في القسم الثاني، راح نتكلم عن الجزء الثاني واللي هو بدون شك أفضل من أول بوايد. نشوفكم إن شاء الله على خير. هناك قسم ثانٍ؟ يا لي من شخص محظوظ. لا تقول إنك بدش فيها في القسم الثاني بعد. نعم، أقولها بكل فخر بأنني سأنضم في القسم الثاني أيضا. خلاص بسك، أنت طلعت في الحلقة خلاص. للمرة الثانية، لست أنت من يضع القرارات هنا. راندي أورتون، تعال هنا. لا خلاص اجلب وجهك. أمري الله خلاص. البارت الثاني أنت بتكون وياي. مراجع مطيع.